اهلا بكم، السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عندي مرة اخرى في القناه. اليوم غنديروا الشباكيه بلا ماكينه، ما غنحتاجوش كاع الماكينه. بزاف د البنات تيقول لك ما عنديش الماكينه، انا غنخدمها قدامكم يعني في واحد ال plat اللي هو هكايا كبير، باش تشوفوني يعني كنخدم نيشان، ما درتش هاد العام كاع الوراقه ابدا، وكتجي رقيقه كما كتشوفوا. انا غنوريها لكم عن قرب، رقيقه راه ماشي غليظة يعني بلا ماكينه، وبحال ها نتوما شوفوا شحال رقيقه، رقيقه بزاف. ديك العجينة كتبان لك رقيقه وكتجي البنات مقرمشه. ما غنديرش فيها صفر البيض، ما غنديرش فيها الخميره، كاين اللي تيتسائل الخميره غادي تخمر ليا، الصفر البيض يطلق ليا الكشكوشه. شوفوا كي كتجي كلها جاية مجعبه من الداخل وفي نفس الوقت رقيقه. تبعوا الفيديو حتى الاخير وغادي نعطيكم التشباك واضح مزيان مزيان مزيان، التشباك اللي واضح والتشبيكه اللي بلديه وزمانيه قديمه، هذه التشبيكه الاصلية ديال الشباكيه. وغنوريكم الكمية اللي خدمت. انا خدمت هنايا جوج عجنات في عجنه وحده، انا نعطيكم القوام هي ديال عجنه وحده، ونعطيكم نقول لكم الطحين يعني اللي تيطلق الماء واللي ما تيطلقش الماء. هنا غنشد واحد ال Moulinex كما العادة، انا غندير كلشي في ال Moulinex، غادي ندير الطريقة والمقادير. هنا كاس ديال المزهر درت فيه الزعفران شعره حتى يعني بات فيه باش طلق. غندير كاس ونص ديال الماء دافي البنات، من الاحسن يكون دافي، عبارة كاس العنبه، كاس ديال الزبدة قل صبع هكايا، كاس ناقص منه عبر واحد الصبيع هكايا. عندي هنايا هذا الجنجلان محمر ومطحون مزيان، اللوز حتى هو محمر ومطحون مزيان. عندي كاس الجنجلان وكاس ديال اللوز. درت هنا واحد الخماره ديال الحلوة، معلقه ديال الخل، ضروري ديك المعلقة ديال الخل عندك البنات تنساوها، معلقه كبيرة ديال الدقيق الطحين ضروري حتى هي في ال Moulinex، هاد المعلقة ديال الطحين ما تنساوهاش البنات. غادي ندير نص كاس زيت المائدة ونص كاس زيت الزيتون، ضروري نص كاس زيت المائدة ونص كاس زيت الزيتون، كتعطي واحد المذاق زوين بزاف. اللي ما كيبغيش زيت الزيتون ما يديرهاش، لكني انا كنديرها كتعطي واحد الطيبة زوينة حتى هي. صافي كلشي غنديروه في ال Moulinex وغادي نطحنوه مزيان البنات. الملحة واحد القبصه ديال الملحة ضرورية، ديروا الملحة، ما يمكنش شي وصفه ما ديروش فيها الملحة. هنا انا غادي ندير القرفه وحبه حلاوة والنافع مطحونين ومغربلين، يعني النافع البلدي مطحون ومغربل مزيان، معلقه كبيرة عامرة ومعلقة ديال القرفه كبيرة عامرة. كلشي في ال Moulinex كنعاودها مرة اخرى. كاس، غنعاود لكم المقادير. غنطحن كاس ونص ديال الماء دافي، كاس ديال المزهر، كاس الزيت نقص منه صبع زبدة سمحوا لي، كاس ديال الزيت مخلط نص كاس زيت الزيتون ونص كاس زيت المائدة، معلقه صغيرة ديال الخل. هذا ما فيهش صفر بيضة البنات وما فيهش خميره ديال الخبز، فيه خميره الحلوة خمارة وحده، قرصة ديال الملحة. نتمنى من الله نكون ما نسيت حتى شي حاجة. صافي كان هنا رانا دايرة جوج عجنات، يعني هنا راني دايرة خلطت خليطه بال Moulinex الاولى والتخليطه الثانية درتهم كاملين. هنا هذا كيلو ديال الدقيق خويتو كامل، هذا الكيلو الثاني انا عاودت نعبر هنايا بالميزان. الكيلو الاول حيت هنا عندي البنات سمعوا، هنا راني درت جوج عجنات، يعني هادشي اللي خويت انا في القصريه راه خدمت بال Moulinex جوج مرات. نتوما لا درتو غير عجنه وحده ديروا كيلو ديال الدقيق، يعني هادي راه جوج عجنات درتها انا في عجنه وحده. صافي نتمنى من الله تكونوا فهمتوا باش ما تخويو كيلو الطحين كامل في عجنه وحده في قوام واحد. وتترجعوا لصندوق الوصف غتلقاو المقادير مضبوطة مكتوبة ان شاء الله. هنا درت الكيلو الاول وكامل، حيت انا عندي هنايا عندي نقول لكم عندي 3 الكيسان ديال الماء، جوج كيسان ديال المزهر، عندي جوج معالق صغار ديال الخل ديال الخل، عندي شوية الملحة، جوج خمارات ديال الحلوة. يعني طوبلت انا المقادير هنايا باش درت 2 كيلو ديال الدقيق. هنا 2 كيلو راه اللي بقى منه داكشي قدامكم. انا عندي هاد الطحين البنات باش خدمت نخدم المكناسي. الصراحة انا وصيت على الطحين الفران، لكن جابوا لي المكناسي. المكناسي البنات كيطلق الماء حتى هو بصراحة زوين، غير ما خصكيش ديري حاجة خفيفة بزاف. هنا 2 كيلو نيشان ديال الدقيق زات ليا وبقات ليا خفيفة، يعني 2 كيلو ديال الدقيق انا منين درت لها البلاستيك طلقات ليا الماء. انا غنوريكم هنا البنات الا كان الطحين ديال الفران 2 كيلو ديال الطحين غادي يبقى منه واحد نص كاس. ياكو الا كان هذا الطحين مكناسي غديروه كامل وغيبدا يطلق لكم الماء. من الاحسن ما يكون نت الطحين ما كيشربش باش ما تعذبكمش. هذا ما كيشربش، ما تخافوش منه. الا بغيتو تخدموا به المكناسي راه ما كيشربش كاع، غير خدمي فيه، ما ديريهش كاع في البلاستيكه، غير حطيه حداك وبداي كتخدمي فيه، راه ما تينشفش، بالعكس هو تيطلق الماء. انا هنا عندي اللي بغات اللي خافت تعذب تخدم بالمكناسي، دير كيلو طحين في هذاك العبار اللي عطيتها. هذا راه جوج عجنات، درت 2 كيلو طحين نيشان، ولكن نتوما غتشوفوا غيطلق ليا الماء وغنحيدو انا من البلاستيكه ديالو. كنت دابا كما شفتوا الطريقة اللي درت العجينة ديالي الاولى كاملة، طويتها كاملة بحال الملويات وجمعتها في البلاستيك. دابا انا جيت الفوق هكايا واحد طاولة العمل تكون ولا رخامه ولا طبله. انا جيت للطبله هنايا باش نخدم مرتاحة كبيرة. طلقت هذاك الشباكيه، داك العجينة كما كتشوفوا كاملة طلقتها. انا دائما ما كنديرش الجراره، ولفت انا كنخدم بهادي حتى العبار، يعني بالنسبة للكليانات العبار كيجيني نيشان. هنا البنات كما كتشوفوا شفتوا شنو وقع ليا فيها. انا ما كنحيد لكمش انا حتى شي لقطة. هذيك البنات راه الا دوزتي الجرار ونسيتي راسك ما بقيتيش تضغطي باليد الاخرى راه كيتبعك هكاك. ها انت خصك تدفعي باليد وتبركي باليد الاخرى. ها انتم انا ما قطعت لكم حتى شي لقطة باش تشوفوا، يعني كاين بزاف البنات شافوها عندي وشراوها. دائما عاوني باليد الاخرى وبقاي باركه وحدي حدي من اللور اللي يتبعوك هذوك الشرائط الاخرين يتبعوك مع الجرار، حدي لا يتبعوك. المهم ها انتم شوفوا انا راه ما خدمتش كاع بالماكينه، ولكن ضروري تطلقوها حتى تبدا تبان لكم الطبلة ديالكم. في الاول نتوما كتطلقوا نتوما كتقلبوا نتوما كتطلقوا نتوما كتقلبوا باش العجينة ما تشققش. صافي منين تشوفوها رقاقت ما تبقاوش تقلبوا فيها، طلقوها مزيان يعني تتبان لكم. ها نتوما انا راه كتبان الرخامه تتبان الطبلة من التحت كحلة، تتبان من الورقة. صافي غنحيد كاع دوك الزوائد. هي العجينة راه خفيفة كما كتشوفوا ماشي قاصحة، واخا هكاك الشباكيه راه كتجي هشيشه، راه ما كتجيش قاصحة حيت العجينة خفيفة، كونوا متاكدين. هاد التشبيكه البنات اللي انا كنخدم بها بصراحة ما كنبدلهاش ابدا. هنا كيكونوا 5 ديال الاشرطة. هذه الشباكيه البنات صغيرة دياريه ديال الدار، تقدروا تاخذوا هاد الاله بحالها كاينه كبيرة ديال 6 حتى هي. ديروا فحال الخدمة، هزوا شريط وحطوا شريط، هزوا شريط وحطوا شريط. انا غنوريكم ان شاء الله يعني مزيان واحد التصوير واضح مزيان للتشباك، بحال 6 بحال 5 بحال ديال 6 كتجي شباكيه كبيرة، هذه كتجي صغيرة دياريه، يعني كتبقى في حجم واحد، ما كتجيش وحده كبيرة وحده صغيرة وحده، فهمتوا؟ صافي هنا كما كتشوفوا انا راه غير متقله يدي باش نوريكم التشباك، ساعة بان ليا راه ما كاينش ما قريبش التصوير، يعني تنمشيو للقطه اللي مور هاد اللقطة هادي غتبان لكم ان شاء الله مزيان، لحقاش انا خليت الفيديو خدام باش حتى كاينين شي مستفيدات معنا في التكوين، يعني بغاو الطريقة ديال التشباك، والحصه كانت عندنا صغيرة بزاف، داكشي علاش انا دابا تعمدت نخلي الفيديو ما نجربوش باش يستافدوا ويديروا شباكيه، راه مازال ما داروهاش، ويحطوا الفيديو ويبداو يشوفوا. ما بغيتش ندير فيديو غير على التشباك، قلت نحط لهم الوصفة. كاين اللي خايفة من داك الصفر البيض يطلق لها رغوه، كاين اللي خايفة من الخميره يدها ثقيلة وغادي تخمر لها داك الشباكيه. ها هي حتى هي درتها، وانا درتها بكمية يعني راه 2 كيلو تبارك الله ديال الدقيق. نتوما غادي تشوفوا شحال غادي تحط ليا ديال الشباكيه، داكشي علاش ما تخافوش منها. هنا التشباك هو هذا، دائما 5 كنهز وحده ونحط وحده. انا غنوريكم غتبان لكم واضحة مزيان. كنهز 3 وتنطلق تحت 2، هانتوما كنهز وحده ونحط وحده لتحت، نهز الاخرى نحطها فوقها باينة. صافي كنقلب دوك الودينات الجوج اللي من التحت، كنقلبهم كنخرجهم وكنخلي هذوك اللي من الفوق باينين بلا ما نقرصوهم من الجناب، غير كنعجنوهم. الا قرصناهم من الجناب خليهم كيبانوا وريده هكاك محلولة، الا قرصناهم غير كنعجنوهم. ها نتوما كنحطوا شريط ونهزوا شريط نحط باينة، ها واحد طلقتو لتحت والاخر درتو فوق الاخر، الاخر طلقتو لتحت والثاني درتو فوق الثالث. شديت جوج هما هادو، جوج من التحت، وهنا انا قلبت الودينات اللي كانوا من التحت انا خرجتهم، والاخرين اللي هنا الا كنتو خفتو نتوما تحليكم طلعوا هاد الودينات هما هادو اللي تيكونوا لتحت، هادو اللي تيكونوا مدليين لتحت هما اللي انا خرجتهم. واضحة البنات راه كتبقى الورده هكاك ما كتحلش كاع، حيت كاينين شي مستفيدات خدموها بيديهم معنا في الجمعية وتحلات. علاش؟ حيت ما خرجوش داك الودينات، ما طلعتوهمش من التحت. ها نتوما شفتوا، شوفوا غير الطريقة ديال كيفاش تقلبوها. مازال ان شاء الله غادي يبان لكم بالتفاصيل. انا هنا كنزرب شوية لان اللقطات اللي جاية ان شاء الله غادي تشوفوا مزيان. ضروري كان كان كان. كنهزو وحده ونحطو وحده، جوج لتحت وثلاثة الفوق، وكنقلب. دوك الودينات اللي كيبقاو الفوق هما اللي كيبقاو لنا الديكور من الجناب. ها نتوما هادوك اللي كيبقاو الفوق، ها نتوما هادوك اللي تيبقاو لتحت جوج هما اللي كندفعوهم، واللي من الفوق تنديروهم. ها نتوما البنات شوفوا العجينة، قلت لكم هذه ديال المكناسي. شوفوا طلقات ليا الماء هنا، ما ديروش الطحين، ما تخافوش منها، ها هي طلقات ليا الماء. ما ديروش كاع الطحين نهائيا، ما ديروش الطحين. انا راني جبت الطحين، كنت غندير الطحين فاش جربت وحده خدمات ليا مزيان، صافي كملت ما درتش الطحين. الا خليتهم في الميكا غيزيدوا يطلقوا الماء. انا جبدتهم من الميكا باش ينشفوا، فهمتوا؟ يعني الشباكيه ما كنديروها في البلاستيك باش ما كتنشفش. انا هذه حيدتها من الميكا باش تنشف. شوفوا الماء كي ندات بالماء، شفتوا؟ هذا الطحين المكناسي، يعني اللي بغات تخدم به وكتخاف من الشباكيه تنشف لها تخدم به، دير نفس العبار وتخدم به. ولكن الا شافتو طلق لها الماء تخليه خارج البلاستيك، ما ديروش في البلاستيك وتخدم على راحتها. الا خافت، الا كان شي دقيق خافتو يشرب. اللي بغات تخدم بالدقيق الفران، انا ما كنشهرش، غير كنصحكم ديال الفران عبارو نيشان، هذاك ما كيديرو في البلاستيك تينشف. صافي هنايا جا ولدي كيصور ليا دابا، قلت له اجي صور ليا التشبيك واضح. صافي دابا راه غتكونوا فهمتوا ان شاء الله. غادي تحطوا هذا الفيديو قدامكم وغادي تشبكوا، راه درتو طويل شوية والتشباك واضح، ما تقرصوش من الجناب. الا قرصتو من الجناب غادي تجي معجنه من الجناب، ما غاديش تحل لكم الورده. باش كتبان الورده خاصها الجناب ما ديرش. دابا غنخليها تنشف وندوز نقليها ان شاء الله. هنا راه بديت كنقلي، عاد كنت كنصور. المهم انا غنوريكم الثانية، رميتها في الزيت شي شوية، بدات كتسخن شوية بديت كنرمي فيها. منين طابت البنات الطياب ديالها هو هذا. انا راه كندير كمية كثيرة، غير دابا بغيت نوريكم في التصوير، جيت هنا حدايا باش نوريكم. انا كنطيب في واحد الفورنو بعيد. المهم انا هبطتها هنا حدا الكاميرا. هنا البنات تشوفوا ماشي تتحمر، غير تولي مذهبه، غير تشوفوها بدات كتذهب اللون الذهبي، غير تشوفوها ذهبات شوية. راه ماشي تسناوها حتى تحمر بحال اللي شفتوها في الفيديو، لا غير الذهب حيدوها من سميتو، مسحو ضروري، تمسحو ضروري، مسحو بواحد الفيطه هكا، ولا ديروا داك papier Kleenex ولا شي حاجة ومسحو ضروري، حيت باش ما يضيع لكمش العسل يبقى شاد. صافي هنا غنرميوها كاملة في العسل وغنبداو كنضيفو داك الشبكيه اللي بقات لينا. شوفوا العسل راه قاصحة، هذه العسل اللي درت معكم حطاها معكم، هذه ما صورتها لكمش في الصراحة، ولكن العسل ديالي راني حطاها في القناة شحال من مرة. الا بغيتوها خفيفة كديروا كيلو ديال السكر سنيده، وكديروا 2 لتر ديال الماء وحامضه وبضيانه والقرفه. الا بغيتوها ثقيلة بحال هذه ثقيلة مزيان كديروا اطرو ونص د الماء، كتنقصوا نص لتر د الماء. صافي هذا اللي كان. صافي هنا غنبدا نرميها القليه الثانية. الزيت سخونة، الا شفتوا الزيت سخنات بزاف طفيو عليها شوية تتبرد، الا شفتوها كتخطف طفيو على الزيت تتبرد شوية عاد بداو كتقليو. صافي هانتوما البنات انا كنرمي وهي كتطيب، كتحل وكتجي من الداخل مجعبه، كتبان لك راه مجعبه من الداخل. صافي هنا غنبدا نقلي ونطفي في العسل، نقلي ونطفي في العسل. هنا البنات فاش تطفيو في العسل دفعوها في وسط العسل وما تبقاوش تحركوا فيها، راه غتهرس، غير دفعوها في وسط العسل شوية. منين تشوفوا الشباكيه رميتوها في العسل وتسمعوا ديك عرفوها كتشرب العسل، عرفوها راه الشباكيه ناجحة لكم. دفعوا غير بشوية، اللي فاش توصل للعسل ما تبقاوش تحركوا فيها بزاف، راه غتهرس لكم كاملة. منين تعسل انا نوريكم كيفاش غتحيدوها، حيدوها وحطوها صافي. هذه راه هشيشه، خصكم تحاولوا عليها ملي تكونوا كتحيدوها من العسل. الاولى هشيشه عليها بزاف اللي فيها، الا بغيتوها هشيشه بزاف كديروا صفر ديال البيض وراس معلقه ديال الخميره الا كانت يدكم خفيفة وعندكم اللي يعاونكم. بغيتوها هكا هذه هشيشه وفيها القرماشه. هنا شوفوا ملي كنحطوها في العسل غير كندفعوهم، انا عمرات ليا هنا غير كندفعوهم. منين كندفعوهم ما كنبقاوش نحركوه، كندفعوهم غير يدخلوا في العسل كنحبسوا. هنا راه كندفعو هي كتشتش، راه غير محيده انا الصوت. صافي من بعد ما غندفعوهم غنخليوهم على ما تقرب توجد ليا القليه الثانية، وغنحيدهم ونديرهم يقطروا صافي ونقدموهم. صافي هنا كما شفتوا مازال انا كنحط حيدت القليه الاولى وما صورتها لكمش. المهم حيدت القليه الان حاطه البليغات من هي حدايا، كنت كنقلي حتى البليغات. صافي هنايا مازال انا كندفع فيهم. المهم غادي نحيدهم. هذه هنايا دايرة جوج، ملي كنت نقلي كندير جوج ديال، كندير العسل جوج مرات. الا كانت عندك كمية كثيرة بحال هكا كديري جوج، فهمتوا، جوج العسل على جوج مرات ولا ثلاثة، باش الا سخنات هذه كتطفو في اللي باردة، منين تسخن هذه كتكون الاخرى بردات شوية، فهمتوا. المهم انا عطيتكم التفاصيل في هذا الفيديو هذا على الشباكيه، واخا راني حاطاها لكم ولاني عاودتها لكم واضحة مزيان. هنايا من بعد ما شربت لينا العسل غير غندفع ديك المغرفه من الجنب، غنهز نيشان وغنحط، هي راه هشيشه نتوما وليني راه ما كانش فيها الكسور كاع، ما كاينش فيها الكسور. هاد الشباكيه هذه اللي درت لكم دابا راه ما كاينش فيها الكسور.